السلام عليكم، معكم مالك الفا. خاوتي، اليوم راح نحكي لكم. انا واحد الخطرة كنت في واحد البلاد، رحت نزور صاحبي كان مريض، كان في السبيطار. باش نروح ليه يا في الطريق له l'encombrement، 2 سوايع باش نلحق للسبيطار هذاك. ما قدرتش نلحق، الطريق مغلوقه، l'encombrement، الطريق ماشي مخدومه، نحفر، dos d'âne، الشعب داخل في بعضه. هذيك البلاد سوفريت فيها، سوفريت فيها البلاد هذيك. رحت نجوز vacances ونشوف صاحبي، ندمت اللي رحت. l'essentiel ماشي هذا هو الموضوع تاعنا. الموضوع تاعنا، انا كي لحقت للسبيطار، كي جيت داخل خرجوني la mafia بالسيوفه، صحاب الرجله زعما كيما نقولوا، la mafia دوك المقطعين مشمتين الدنيا، خرجوا لي بالسيوفه واحد 15 واحد. وبعد قالوا لي راه واش عندك؟ خزرت في الاول هكذا، درت له حسابو، ضربته بزلي في صرعته، زاد جا ال deuxième هبط ضربني بسيف، هبط له هكذا. ومن بعد الاخر رفدته برتخه، طحت عليه بالدبازي. ومن بعد جا الاخر يجري، ما كاش كيفاش ندور انا غير معذور، ضربني بسيف، قطع لي يدي، طاحت يدي تقطعت. بديت نعيط، الدم يسير. السبيطار كان غير تماك، رفدت يدي وصدمت نجري للسبيطار، يدي مقطعه رافدها ونجري نعيط يدي يدي. ومن صدمت للسبيطار هذاك، قلت لهم وين راه الطبيب؟ وين راه الطبيب؟ الغاشي دايرين la chaîne من فم، نخلعوا الناس، ناضوا من الكراسة وهربوا. ومن بعد الطبيب لقيتو يدومن، c'est pas normal، انا يدي مقطعه شادها في يدي ويدومن. انا عم بالي غير حنا اللي عندنا الدومين هنايا في الجزائر، يوم même هما عندهم الدومين في البلاد هذيك. قلت له يدي يدي يا طبيب، دكتور دكتور، يدي تقطعت. يا لي صبر صبر، نغلق عليه. قال لي ما بقاش، قال لي بقى باين. انا نقول لك يدي. ومن بعد قال لي روح روح. الطبيب الاخر قال لي ادخل عليها صاحبي. فتحت الباب صدمت، الطبيب شافني قال لي واش كاين؟ قال لي طب، قلت له يدي مقطعه، واش نطبطب يدي شديت. قال يهضر في التليفون، قال لي دقيقة دقيقة نهضر في التليفون، انا نهضر. قلت له انا نقول لك يدي وانت تقول لي نهضر في التليفون. ضربته بيدي هكذا للوجه، طار التليفون، كان داير l'appareil، طارت l'appareil، طارت l'appareil من فمو، طبيب وداير l'appareil. اني نقول لك طحت عليه بالسقله بالسقله. ومن بعد جاو les agents يجرو، les agents، les agents جاو يجرو. اني نقول لك بيد وحده زرقتهم، بيد طحت عليهم بالمخبط. ومن بعد خيطوا لي يدي، خيطوها لي، عاود خرجت. la mafia كانوا يستناو فما، كانوا مازال ما راحوش، كانوا يستناوني تماك. زرقتهم فما، زرقتهم، طحت عليهم بالسقله في 15 بالسيوفه، ما قدروليش. ومن بعد قلت لهم حبسوا حبسوا حبسوا. قلت لهم انا روماركيت حاجة في البلاد هذه. قالوا لي وشنوها؟ قلت لهم بصح حنايا عندنا ساعة وحنا نضربوا الدموم الدنيا وما جاش الدوله. كان جايز واحد بالطوموبيل fumée، normalement في البلاد هذيك ال fumée ممنوع، بصح normal معليش. هبط ال fumée، قال لي واش خو؟ قال لي ما على بالكش؟ قال لي يا اخي حتى يموت واحد باش يجوا الدوله. قال لي حنا في بلادنا حتى يموت واحد باش يجوا. ايه، قلت له هكذا، رفدت السيف قتلت واحد، قطعت له راسه. ومن بعد قلت له دوك يجوا الدوله. قال لي يجوا وين. 5 دقائق جاو الدوله. ومن بعد قلت له و les pompiers؟ هاي les pompiers. قال لي مازال، قال لي حتى يكونفيرمو باللي مات الدوله، ومن بعد يعيطوا les pompiers. ومن بعد كونفيرمو باللي مات، عيطوا les pompiers. ضربوا واحد 2 سوايع باش لحقوا les pompiers. ومن بعد كي لحقوا السيد ما ماش، السيد كان مازال حي. كان يعني صرا فيا الباطل في البلاد هذيك، سبحان الله. l'essentiel بقاو على خير والسلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.